السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. بالنسبة للفيديو السابق توقفنا حدث السؤال ألف. في الفيديو غنستمر السؤال باء. أرجيمون ديال سي سوغ أ دائما امتحان الوطني 2018. تمرين الأعداد العقدية. بالنسبة للسؤال باء قال لنا حدد الأرجيمون ديال سي سوغ أ. نديرو واحد التذكير ديجا أن لقينا أن سي إيكال أ، اثنان، ثلاثة. هاد العلاقة برهنا عليها في السؤال السابق. إذا شدينا سي سوغ أ تساوي أن سوغ جوج جذر ثلاثة على اثنان. إذا سوغ أ هي هادي. فمين قلنا نحسب الأرغيمون، أول حاجة غنفكرو فيها خصنا نلقاو الشكل المثلثي. باش نحسبو الشكل المثلثي أول حاجة المرحلة الأولى هو المعيار، معيار سي سوغ أ. بالنسبة للمعيار سي سوغ أ كيفما كتلاحظو هادو هو الأعداد العقدية سي سوغ أ، يعني العدد الحقيقي أس اثنان، واحد على اثنان، زائد العدد التخيلي ثلاثة هنا أس اثنان. إلا حسبنا هاد القيمة واحد على أربعة زائد ثلاثة على اثنان على أربعة، إذن هي أربعة على أربعة تساوي واحد. علاش كنحتاجو المعيار؟ لأن باش ندوزو للشكل المثلثي ضروري نحسبو المعيار. أو أعيد، قلنا باش نحسبو الأرغيمون خاصنا الشكل المثلثي ونستنتجو الأرغيمون ديال سي سوغ أ. قبل ما نحسبو الشكل المثلثي المرحلة الأولى خصنا المعيار. إذا الشكل المثلثي ديال سي سوغ أ، لدينا سي سوغ أ كتساوي هاد القيمة هادي ياك، واحد على اثنان زائد جذر ثلاثة على اثنان. إذا المعيار احتاجيناه حتى دائما باش تحسب الشكل المثلثي كتعامل بالمعيار، بحيث ملي كتنشر كتلقى هاد القيمة هادي. مادام عندنا واحد غنكتبو هاد القيمة كما هي. كون كانت مثلا جذر ثلاثة غتغير هاد القيمة بداخل الأقواس، بحيث ملي غتنشر جذر ثلاثة خصك ترجع للقيمة الأصلية ديالك. مادام عندنا هنا واحد إذا ما غيتغير ما بداخل الأقواس، ما تغير حتى شي حاجة. هنا باش ندوز كيفما قلت لكم أن العدد الحقيقي هو الكوس والعدد التخيلي هو السينوس. إذا شناهي الزاوية اللي كتعطينا الكوس ديالها؟ كيعطينا واحد على جوج، في نفس الوقت السينوس ديالها كتعطينا جذر ثلاثة على جوج. دائما قلت لكم خصكم تكونوا حافظين هاد الجدول. إلا لاحظتوا هنا واحد على جوج بالنسبة للكوس والجذر ثلاثة هي بي سيغ تخوا. إذا الكوس بي سيغ تخوا كتعطينا واحد على جوج، السينوس بي سيغ تخوا كتعطينا جذر ثلاثة على جوج. إذا هي الكوس بي سيغ تخوا زائد إي سينوس بي سيغ تخوا. وبالتالي غنستنتجو الأرغيمون. أرغيمون ديال سي سوغ أ هي بي سوغ تخوا بالدوران دو بي. هذا هو الأرغيمون. بالنسبة ثم استنتج أن المثلث أو أ سي متساوي الأضلاع. فما تسمع استنتج متساوي الأضلاع و شي حاجة كتعلق بالمسافة خاصك ترجع على الأرغيمون. الأرغيمون لدينا المسافة هي عفوا فما تسمع المتساوي أو شي حاجة قياسات خاصك ترجع للمعيار. نعلم أن المعيار سي سوغ أش كيساوي هو واحد ياك. عندنا علاقة زد، علاقة في الدرس زد سوغ زد بريم كتساوي هي زد هي المعيار ديال زد على المعيار ديال زد بريم. داكشي اللي غنطبقو هنايا. لدينا سي سوغ أ، المعيار ديال سي كتساوي يعني المسافة سي أ كتساوي المسافة هادي مرينا طبقنا هاد الخاصية هادي. إذا الموديل ديال سي كتساوي الموديل ديال أ إلا ضربنا هنا في واحد. هنا إلا درنا سي ناقص اللحاق ديال المعلم، أصل المعلم هو أو. هنا أ ناقص اللحاق ديال المعلم، هادي كتمثل هي المسافة أو أ. دائما المعيار هو المسافة، بحيث بالنسبة للحاق ديال سي هو سي كبيرة ياك، وبالنسبة للحاق ديال أ هو أ كبيرة. إذا دائما غنديرو أو أ. بالنسبة هنا أو سي شنو استنتجنا؟ أن أو سي كتساوي أو أ. نرسم لكم هنا باش تفهموا. عندنا النقطة أو ياك، هاد المسافة كتساوي هنا هاد المسافة ياك، ولدينا الأرغيمون ديال سي سوغ أ هي الأرغيمون ديال سي موان أو
على سي موان أ، شحال كتساوي؟ هي بي سيغ تخوا بالدوران دو بي. اشنو غنستنتجو؟ أن الزاوية أو سي والزاوية هنا أ، عفوا عندنا في المقام ناقص أو، والزاوية أو أ شحال بيناتهم؟ بي سيغ تخوا بالدوران دو بي. إذا استنتجنا أن هاد الضلع اللي هو سي وهنايا أ كتساوي متساويين، وهاد الزاوية هي بي سيغ تخوا. اشنو غنستنتجو؟ نديرو تذكير ديال مثلث متساوي الأضلاع. بالنسبة للمثلث متساوي الأضلاع حالة خاصة كيكون هاد الضلع كيساوي هاد الضلع كيساوي هاد الضلع ياك، وكتكون هاد الزاوية هي 60 درجة 60 درجة 60 درجة، بحيث المجموع ديالهم كتساوي 180 درجة. اشنو كتلاحظوا؟ لقينا هنا عفوا لقينا أن هاد الضلع كيساوي هاد الضلع ياك، مادام أن الزاوية 60 درجة هاد الضلع كيتساواو بالنسبة لهنا 60 و 60 نفس الشيء. هذه حالة خاصة. إذا ملي كتكون الضلع متساوي الأضلاع وفي نفس الوقت الزاوية بي سيغ تخوا كيكون فورسومون متساوي الأضلاع. هذه اثنان، واحد اثنان. إذا هما ملي يطلبوا منك بين أن متساوي الأضلاع غتبين المسافات جوج الأضلاع تبين أن الزاوية هي بي سيغ. إذا من واحد واثنان، واحد واثنان أن المثلث أو أ سي متساوي الأضلاع. أعيد، بالنسبة للخاصية ديال المثلث متساوي الأضلاع كيكونوا ضلعين غنبرهنوا أن عنده واحد جوج أضلوع متقايسين وفي نفس الوقت الزاوية بيناتهم بي سيغ تخوا. بينا أن انطلاقا من المعيار بينا أن الضلع أو سي كيساوي أو أ، وبينا على انطلاقا من الأرغيمون بي سيغ تخوا أن الزاوية بين أو سي وبين أو سي و أو أ هي بي سيغ تخوا. إذا انطلاقا من واحد واثنان نستنتج أن المثلث متساوي الأضلاع، لأن المثلث متساوي الأضلاع كيكون الأضلاع بثلاثة متقايسين الزاوية بين كل ضلعين هي 60 درجة. بالنسبة لهنا المسافة أو أ دائما كنشدو اللحق ديال أ ناقص اللحق ديال أو، والمعيار ديالنا مفهوم. هذه هي المسافة، هذا هو التعريف ديال المسافة. كنتمنى يعجبكم الشرح. غنستمروا إن شاء الله في فيديو آخر في نفس الامتحان بدراسة الدالة. شكرا للمتابعة، ما تنسوش الاشتراك في القناة.